لما اكون بقى كده مقضيه اليوم كله في النادي، يعني امبارح كده يوم الجمعه خرجت انا واختي وامي، قضيت اليوم كله في النادي بصراحه، ورجعت على المغرب كده لقيت جوزي جاي بيقول لي انا جعان وعايز اكل، هتاكلينا ايه؟ قلت له بصراحه لسه ما عملتش اكل. قال لي يعني انت طول اليوم كنت في النادي ولسه ما عملتش اكل؟ قلت له طب بص بقى، هعمل لك شويه تحابيش كده، مش قادره اوصف لكم بجد، الاكل ده بياكل احسن من اي اكل يا جماعه. يا ريت كده لو بتشوفوني لاول مره حطوا لي لايك للفيديو واعملوا متابعه لصفحتي، ويلا نسمي بالله ونصلي على الرسول ونشوف عملنا ايه مع بعض النهارده. مش لازم كل يوم يعني فراخ ولحمه، ومش لازم كل يوم نعمل طبيخ. النهارده هنعمل شويه تحابيش كده بس بجد طعمهم تحفه. في الاول كده انا قشرت بطاطس وحطيتها تتحمر على النار، وجبت صينيه تانية بقى كده وحطيت فيها حوالي 3 معالق من الزيت، وقطعت فيهم بصلايه كبيره. شوحت البصلايه بس كده يا دوب، ورحت مقطعه عليها حوالي نص كيلو من الطماطم، وقطعت عليها كمان قرن شطه حراق. تمام كده، واقلب الكلام ده كله على بعضه، واسيبهم بقى احط لهم ملح وفلفل وكمون، واسيبهم لحد ما يتسبكوا خالص.